مجلس حقوق الإنسان، بناقش في قضايا سوريا وقضايا العالم والمظلومين. هيو شفتوه هذا المجلس. مجلس حقوق الإنسان، هذا الدورة اللي بتناقش المجازر، هذا الدورة اللي بتناقش مجازر إسرائيل. هذا هو العالم.